وفاء، ايه ده ايه القرف اللي في الميه ده؟ في ايه؟ بصي بفتح الازازه فيها ايه؟ هو ايه اللي في الميه عشان تنادي وفاء؟ هي وفاء شغاله تبع الصرف الصحي. خلاص تعالي حللي الميه يا وفاء بسرعه. في ايه؟ كده كتير. هي دي وفاء؟ انت مش قصدك تورينا الميه؟ انا عارف انت قصدك تورينا يا خلبوش. اتفرجي ايه ده؟ ينفع كده في شنبك ده؟ غرقت وفاء؟ حلوه؟ حلوة ايه يا اخي؟ حلوة ايه؟ ده بامبرز ده ولا ايه؟ يا ابني لما ما ينفعش ما ينفعش الشنب ده ما ينفعش. هو انت مهزأ؟ ايه اللي انت بتعمله انا ده؟ اللي مهزأ، انا بهزر معاك بهزر معاك. اي والله يا طنط وفاء مهزأ. والراجل انت عملتي ده ب4 مش ب2 مهزأ.